السلام عليكم حبايبي، يا رب تكونوا طيبين ومن ربنا قريبين. نبدأ بالصلاة على الحبيب. هنعمل النهاردة مع بعض الكنافة بالمانجا. هنحط الكيلو السكر اهو 3 مجات، او حسب المعيار اللي انت بتعملي بيه. هنحط 2 مية. هنحطه على النار ونسيبه، مش هقلبه، هسيبه لغاية ما يدوب السكر شوية. وهو ما شاء الله السكر كمان مش خشن فداب بسرعة. هنحط الليمونة، ويا ريت الليمونة لو عندك مصفى او شاش الليمون، عشان شاشة الليمون مش بتخلي اي بذر او اي حاجة تنزل من الليمونة، فبتخلي الشربات بتاع الكنافة صافي وحلو قوي. هنقلبه كويس، وهنحط عليه معلقة سكر جلوكوز قبل ما نطفي عليه بحاجة بسيطة. يعني هو ما خدش وقت، 10 دقايق ربع ساعة بالكتير. ما تخليهوش يفضل يغلي لغاية ما تبصي تلاقيه اتبخر. شكله صافي وخلاص. هطفي عليه. قبل ما احطي حطيت حاجة بسيطة من الفانيليا، وخلاص كده طفيت عليه. وهنركنه كده عشان يبرد. هنعمل الكنافة كنت حطاها في صينية وسبتها تتهوى فنشفت، او تحطيها في الفريزر وتطلعيها ناشفة. فركتها جامد قوي، وعشان ما اقلبش في صينية او في حلة على النار، فهتاخدي سمنة كتير. او لو حطيناها برضو في الفرن في صينية عشان نقلبها على جنبين، برضو هتبقى تاخد سمنة منك كتير. انا حطيت معلقتين او 3 من الزبدة او سمنة، وقلبتهم كويس بعد ما فركت الكنافة وخليتها ناعمة، ودخلتهم الفرن. طلعهم كل شوية هقلب فيهم، اقلبها وادخلها تاني، اقلبها وادخلها تاني، بحيث ان هي تاخد اللون، او تاخد اللون الذهبي. ان ما يعني عشان ما استهلكش زبدة او سمنة كتير، وطعمها هيبقى روعة وخفيفة، مش هتبقى دسمة قوي كده وتقيلة وبتخر سمنة، لا هتبقى حلوة. هقلبها وادخلها كمان الفرن تاني اهو، كل شوية اطلعها واقلبها. حطيت المية بتاعة الجيلي. هنعمل جيلي المانجا. انا عندي كيس المانجا ده كان في الفريزر، وبعدين انا حطيته في مصفى، نزلت المية اللي فيه بتاعة المانجا. الجيلي بنحط كوباية بتغلي وبنقلبه فيها، وكوباية تانية بعد ما بنقلب بنحطه. الكوباية التانية نزلت مية المانجا، فكملتها بمية بسيطة عشان ايه احطها فيها، لان كده كده في مية في المانجا اهو. وبعدين او كملت الكوباية مية، او المج اللي احنا بنشتغل بيه كملته مية. ورحت خلاص قلبنا هنا، فبضيف المج التاني، لان الكيس بياخد 2، واحد بيتقلب فيه الكيس والتاني بيتحط عليه بعد ما يتقلب. وهنقلبه كويس. يا ريت ما نحطوش على الكنافه هو سخن، لان لو حطيناه هو سخن هيشربها. هنا خلاص طلعنا الكنافه، شايفين لونها بقى عامل ازاي كده. بسيها بالشربات وهقلبها كويس اهو. لونها حلو وخفيفة، مش هتلاقيها تقيلة عشان مش واخدة سمنة كتير. كده خلاص احمرت، شايفين لونها عامل ازاي. وحطها في صينية، في قالب بايركس اللي انت عايزة، حسب الحاجة الموجودة عندك. وهضغطها. الجيلي ما يتحطش هو وسخن، هتلاقوا كنافة شربته. سيبيه لما يتقل فلما تيجي تصبيه مش هيشربوا الكنافه تحت، لا هيبقى راسي فوق كده ومديك الشكل الحلو. طبعا في ناس بتعملها بالكريمه، انا كان عندي كيس المانجا في الفريزر طلعته وعملته. احنا قلنا ما نستهلكش زبده كتير او سمنه كتير، والموجود عندنا كيس المانجا حطيته وخلاص. اللي عايز عنده كريمه وعايز يحط طبقه كريمه في النص وفوق المانجا والجيلي براحته، كل واحد حسب الموجود عنده. ده عملته اللي كنت مصفيه منه الميه، عشان كان كيس ناعم شويه يعني مش قطع. فحطيته وكملت عليه كنت واخده القطع لوحدها والحتت الناعمه اللي هي في الكيس لوحدها. خلاص كده حطيناه، وفردت المانجا وحطيت عليها الكنافه. جميله وهتعجبكم وجربوها.
ويا رب دايما يا رب نقدم لكم كل حاجة تعجبكم بإذن الله. وكل سنة وانتم طيبين، رمضان يا رب كريم علينا وعليكم على الأمة الإسلامية. وما تنسوش التعليقات وما تنسوش اللايك، وربنا يا رب يديم التواصل. حطيت خلاص الكنافة، وهنا حطيت عليها المانجا اللي فاضلة معايا. تمام، اللي جيلي خلاص شايفين تقل ازاي. لو ما يعني لو حاطينه خفيف هيشرب. انا هنا كمان الكيس ما كفاش، رحت عامله واحد تاني عشان لما بيتقل ما بياخدش اوجه، خليه تقيل. يعني بصوا ده بدأ كمان يتقل، مش اللي هو خفيف. لو خفيف الكنافه هتشربه على طول. وبحطها في التلاجة، تاخد لها ساعتين او حسب يعني الجو عامل ازاي. بتبقى بالشكل ده روعة وخفيفة، هتعجبك قوي. وجربوها، والاولاد بيحبوها طبعا بالمانجا. وزي ما قلنا اللي عايز يعملها بالكريمه في النص يعملها، انا عاملاها في النص برضو مانجا ومن فوق مانجا. ويا رب يكون الوصفه عجبتكم، وكل سنه وانتم طيبين، ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى الامه الاسلاميه جميعا يا رب. وإن شاء الله يا رب تعجبكم، جربوها ومش هتندموا. وكل سنة وانتم بألف خير، وشكرا والسلام عليكم.